بالعكس، لا بالعكس، اختار، شوف ليهم اعذار، الله يكون حسن. شنو الاعذار؟ واش الشوهه اللي داروا لينا عندها اعذار؟ لا، ما عندهاش الاعذار. لا، اجي لان كاينين عيالات اللي كيحترموا راسهم، شريفات عفيفات، لقاو واحد الظروف زوينه، des parents والديهم اللي رباوهم احسن تربيه، قراوهم على واحد حب الدين وكيعرفوا الاسلام وبزاف الحوايج. وكاين اللي ما كانش عندها والديها. اختي بغي live. كاين اللي يسمحوا فيها. بلاتي بلاتي، لا دويت انا غترجعيني راجل، ما عنديش مع المراة المغربيه، نخليك منك المراة المغربية لوغين. دوي اختي المغربية منك ليها، حيت لا دويت انا غتقول لك انت مغربي ما حملتيناش، ما عندكش مع المراوات المغربيات. لا لا، شوف، ماشي ليك هاد ال message، ماشي قصدك انت، قصد بزاف واحد الشريحة كبيرة في المجتمع ديالنا. انت راجلك مغربي؟ bien sûr مغربي. شنو كيبان لك في البنات اللي كيتزوجوا بمصريين الله يسهل عليهم، تتسمى زواج اسلامي، غير تتزوج بواحد مسلم كيما بغى يكون، باكستاني، صومالي، الله يسر ليهم. علاش نسميهم ام شنطه؟ تزوجات واحد مسلم، واش حنا احسن من سميتو القران؟ فقال لها ما تزوجيش كتاب الكتاب وما تزوجش شي واحد من غير ديانة الاسلام، تاخذتها ما عرفت منين جا. علاش ولاو شي مغربيات مدلولين ما عندهمش les standards، كتقول لك حق زواج اسلامي؟ الصومال مسلمين، الصومال مسلمين. شي وحدين كيسول الصومال، الصومال مسلمين، وعندي اصدقاء من الصومال مسلمين. اي اختي، اي. دودو. ما كاينش. عرفتي شنو هو اللي حرام؟ هو ان شي وحده يتعرض عليها الزواج والسترة وكتفضل الفساد، لانه هو ديك الساعة ملي كيكون عندها حل انها تهرب، يعني تنقذ راسها من الفساد وكتبقى فيه، هذيك نقدر نلومها. يا اختي داك المايك عارفه، كنسولك واحد السؤال وكملي داك الساعة باش نبداو هذه المحاوره ديالنا، لحقاش السيمون الله قال لك انت غتناقشي معاه تقولي الرجل المغربي كيغير من المراة المغربية. انا المراة مغربية، شنو هو المشكل ديالك مع، شنو المشكل معك ديالك مع هذا ال live ديالنا؟ غير كنحس والله الا ضرني خاطري قسما بالله، ما عمرني هضرت في حياتي في التيك توك، ماشي عمري ماشي هذا، والله الا كنت كنقلب على شي حوايج واحد اخرين ودخلت لهذا ال live وقلت والله تنهضر معاكم. مشينا كنهزوا رجلينا في الخليج وبقينا كنعايروا، هما اللي دايرين الشوهه، يعني خصك تضرك خاطر. واحد القضيه انا كنمشي، شوفوا ماشي غنفوح عليكم ولا غنكذب، ربي شاهد، كنمشي des conférences تما كيكونوا تما بنات اللي كيبانوا ليا شوية من الاخلاق ديالهم، التصرفات ديالهم، l'attitude ديالهم، كيبانوا ليا شوية خارجين الطريق، ماشي مغربيات. كاين مغربيات، مصريات، لبنانيات، جزائريات، تونسيات، من الطبقات كاملين. علاش ماشي ما غاديش نحطوا اللومه غير على المغربيات كاملين؟ نقول لك المغرب العربي كامل، زيد عليه لبنان واوكرانيا وهذا. المراة المصرية ولا المراة الخليجية ولا المراه، انا كتهمني المراة المغربية والفضائح اللي كدير في دول الخليج، وحنا بغينا نحاربوا داك الظاهرة وبغينا نحاربوا داك هذه هو حنايا. اجي نسولك لوغين، قولي لي دابا لا بغينا نصلحوا هذا المشكل، واش غنصلحوه بالمعيور ولا خصنا نفكروا فيه مزيان؟ وماشي حنا، واش حنا مؤهلين اننا نصلحوا هاد البنات؟ ما عندنا حتى شي حل من غير الدعاء ونصلحوا راسنا حنا الاولين قبل ما نصلحوا l'autre. وانا ما تنقولش لك انا راني انا رابعه العدويه، انا في اغلاط كثار، انا كنحاول نصلح راسي. بلا live لوغان ممكن نهضر؟ مغربية مغربيه، شحال عندك من عام؟ بغيت نهضر معاك انت بالضبط، ما باغي نهضر معاك حتى هذا في البنات. بلاتي هضري معايا، بلاتي هضري معايا، شحال عندك من عام؟ انت بغيتي ترفع ال live بالمغربيه. غتقولي لي شحال عندك من عام ولا غتهبطي تقودي؟ سربي خلاص. ما تخسرش الهضرة الا خاسر الصفة. يلا غتقولي شحال عندك من عام؟ يمكن وقيلا قد امك. بنتي غتسربي خلاص. اسمع واحد الكلمة غادي نقول لك اياها. لا هبطي تقودي ما تقولي حتى شي حاجة. هاد الهريبات، هاد الشرفات كيجيو ورقة وستيلو حافظين جملة، كيدوروا من live ل live وكيجيو كطلع عندك في الكاس كتبغي تقول الهضرة ديالها في الساعة زعما ديك ال plan. اسكت اسكت خليني نقول لك، بلاتي بلاتي، هي الهاربه هبطت تقودي. نشوفوا ملاك. ملاك. السلام عليكم. وعليكم السلام. اخويا بخير، كلشي مزيان؟ الله يحفظك. شحال عندك من عام ملاك؟ 25. شي الدريات فاش كيكونوا باقيين jeunes ما عندهاش عقده ديال l'âge، تسولها تقول لك l'âge ديالها. ساكنة في المغرب ولا في الخليج؟ اه اخويا في المغرب. اشنو بغيتي تقولي لينا؟ بغيت نعرف بعدا الموضوع، بعدا علاش كتهضروا بعدا، حتى يلاه دخلت. الموضوع هو ولينا كنشوفوا كاع البنات اللي في الخليج هاربات، ال niveau طايح، السبان، ما كيعرفوش يدويو، واستنتجنا انهم كيخدموا كاملين في المساج وكيكذبوا علينا، تيجيو تتقول لك انا خدامه في العقارات. وانا خدامه في بنكه. OK واخا، شوف. مثلا هادشي اللي كاين، انت شنو كيبان لك؟ مثلا دابا نقول لك اخويا، مثلا دابا بنت كتقول لك انا خدامه في المساج، خدامه زعما في العقارات وكذا وكذا، اذا هي ما راضيش بالخدمة ديالها، يعني هي ما باغاش ديك الطريق انها غتخدم مع هاربه ولا خدامه في المساج ولا كذا، حيت كون كانت راضية بهذاك الشيء اللي كدير هي غتقول لك انا خدامه في المساج وانت مالك ولا انت مالك ولا كلكم مالكم، فهمتي؟ السيدة يعني يقدر كيف قالت البنت اللي كتهضر دابا، هاد البنت قالت لك زعما تقدر يكون عندها ظروف، فهمتي؟ يعني راه شي وحده ما تقدرش تعطي لحمها، راه اي بنت ما تقدرش تعطي لحمها لهذا ولهذا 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 الا ولا عندها ظرف، فهمتي؟ عندها ظروف. واش فهمتي اخويا كيفاش؟ هما فعلا شوهوا بينا وداك الشيء علنا كلشي كيشوفوا، وزيد وزيد وزيد، ولكن خاصك تعرف شنو الظرف اللي عندها باش هي تلاحت لديك الطريق. واش فهمتي اخويا؟ انت دابا مالك كتعطيهم excuse باش يزيدوا؟ لا لا، شوف شوف، ما كنعطيهمش، شوف شوف، ما كنعطيهمش انا زعما بحال هكا باش تكون زعما كنعطيهم يعني ال feu vert زعما باش يديروا هاد الشيء ولا شي حاجة بحال هكا، غير بالحق يعني كندوي انا كانني بنت، يعني راه حتى شي بنت ما غتبغي هادي يقيسها وهادي يقيسها وهادي يقيسها وهادي يقيسها.